عليكم. اذا ندوزو ليكزارسيس اللي بقى لنا في هذا النموذج هذا. اذا بالنسبه لهذا ليكزارسيس الشيمي غادي نشوفوا فيه لو سويفي طومبوريل بار ميزور دو كوندكتيفيتي اللي تحط في ليكزامان ناسيونال 2016. بالنسبه لهذا ليكزارسيس راه بسيط مقارنه بليكزارسيس اللي شفناه في لا سيري. On introduit à la date t est égale 0 la quantité de matière N0 de l'éthanoate d'éthyle, هي la formule ديالو, dans un bécher contenant la même quantité de matière N0 d'hydroxyde de sodium de concentration C et de volume V0. On considère que le mélange obtenu à un volume V est égal à peu près V0 est égal 10 à la puissance moins 4 mètres cubes. إذا شنو نقدروا نفهموا من هاد لا فراز بان لو فوليوم اللي خدينا ديال ليتانوات ديتيل راه صغير بزاف بارابور لو فوليوم اللي خدينا ديال ليدروكسيد دو صوديوم. اذا فاش غادي نجيو نستعملوا لو فوليوم ديال لا سوليوشن يعني لو فوليوم توتال غادي ناخذوا غير هاد لو فوليوم في زيرو لان هاد لو فوليوم هذا راه صغير. اما كون ما عطاوناش هاد لا فراز يعني فاش نجيو نحسبوا لو فوليوم توتال لو فوليوم ديال لا سوليوشن ديال لو ميلونج راه خاصنا لو فوليوم ديال ليدروكسيد دو صوديوم وخاصنا حتى لو فوليوم ديال ليتانوات ديتيل. مي هنايا عطاونا نستعملوا غير هاد لو فوليوم هذا واعتبروه هو لو فوليوم ديال لو ميلونج. Alors l'équation associée à la réaction chimique s'écrit, on a l'équation de la réaction. Alors dresser le tableau d'avancement de la réaction. بالنسبة le tableau d'avancement راه غادي يكون بسيط لأن عطاونا déjà l'équation de la réaction. بالنسبة les coefficients stoichiométriques راه كاملين بحال C1 وعندنا même quantité de matière. Donc كنرسمو le tableau d'avancement كنحطو فيه l'équation de la réaction. في l'état initial la quantité de matière اللي خدينا d'éthanoate d'éthyle هي N0. بالنسبة لليون hydroxyde c'est N0 لأن هاد l'hydroxyde de sodium la quantité de matière ديالو c'est N0 بالتالي حتى H au moins la quantité de matière ديالها c'est N0. بالنسبة لي رياكتيف في l'état initial مازال ما كاينين يعني 0. بالنسبة l'état intermédiaire يعني au cours de la transformation غادي تنقص واحد la quantité de matière من هاد l'éthanoate d'éthyle. هاد la quantité c'est X لأن هنا عندنا 1 حتى هنا غادي تنقص واحد لا كونتيتي د ماتيير. هنا غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال اكس وهنا غتبان واحد لا كونتيتي د ماتيير اكس. بالنسبه ليطا فينال غادي نعوضوا اكس باكس ماكس يعني كيكون لافونسمون ماكسيمال. مثلا هنا كون زاد واحد لا كاستيون قال لكم انكم تحسبوا لو رياكتيف ليميتون لافونسمون ماكسيمال. الوغ في هذه الحاله هذه كنقولوا بان عندنا واحد لو ميلونج ستوكيومتريك وبالتالي راه لو رياكتيف ليميتون غيكونوا هاد لي دو رياكتيف يعني غادي يتسالاو في نفس الوقت. في لا فان دو لا رياكسيون ما غاديش يبقاو هاد لي رياكتيف وغادي يبقاو لي غير هاد لي برودوي وغادي تكون لا كونتيتي د ماتيير اللي تكونات ديال هاد لي برودوي هي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال اللي استعملنا وبالتالي اكس ماكس راه هي ان زيرو. ندوزو لكيسيون 2. الوغ هنا قالوا لنا بان كنتبعوا هاد ليفولوسيون دو لا رياكسيون بار ميزور دو كوندكتيفيتي وعطاونا لا ريلاسيون entre x يعني l'avancement في واحد l'instant t ou la conductivité ديال le mélange في واحد l'instant t. Alors en exploitant la courbe expérimentale عطاونا la courbe اللي كيمثل la variation de la conductivité en fonction du temps. Alors on calculer la conductivité du mélange réactionnel quand x est égal x max divisé par 2. Avec x max c'est l'avancement maximal de la réaction. يعني فوقاش كتكون x est égal x max divisé par 2 في le temps de demi-réaction. إذا غادي نحسبوا حنايا هاد la conductivité du mélange réactionnel في le temps de demi-réaction. إذا رجعوا la relation اللي عطاونا ما بين l'avancement à l'instant t و la conductivité في واحد l'instant t ونحاولوا نقلبوا على هاد la conductivité في l'instant ولا في le temps de demi-réaction. إذا نجبدوا بعدا من هنايا شحال هي لا كوندكتيفيتي في واحد لانستون تي. الوغ غنلقاو ليكسبرسيون ديالها. الوغ دابا في تي ان دومي يعني في لو طون دو دومي رياكسيون راه كتكون هاد اكس يعني فهي اكس في لو طون دو دومي رياكسيون و اكس في لو طون دو دومي رياكسيون راه هي اكس ماكس ديفيزي بار 2 بار ديفينيسيون هي اللي شفناها في الدرس. دابا الا بغينا نلقاو شحال هي اكس ماكس غادي نرجعوا لو طابلو دافونسمون او الا قلبنا على اكس ماكس راه هي ان زيرو. إلا بغينا نحسبو ان زيرو راه هي سي فوا في زيرو. لو كنعوضو هاد اكس ماكس ولا هاد اكس في لو طون دو دومي رياكسيون غادي نعوضوها ب اكس ماكس ديفيزي بار 2. هاد اكس ماكس غادي نعوضوها ب سي فوا في زيرو ديفيزي بار 2. الوغ هادو هما اللي عندنا لي فالور ديالهم
ونحسبوا يعني نعوضوا بلي فالور ونحسبوا شحال هي لا كوندكتيفيتي في لو طون دو دومي رياكسيون. اذا غادي تلقاو تقريبا 0.170 سيمنس باغ متر. اذا هنا راه بسطوا لكم الامور وراه عطاوكم هاد لو فوليوم بالمتر كوب وعطاوكم لا كونسونطراسيون بالمول باغ متر كوب. اما كون عطاوكم لو فوليوم بالميليلتر ولا باللتر ولا مثلا هنايا لا كونسونطراسيون عطاوها لكم بالمول باغ لتر، راه ضروري خاصكم تحولوا لونيتي في لو سيستيم انترناسيونال. او غير تكونوا كتخدموا شي تمرين فيه لا كوندكتونس ولا لا كوندكتيفيتي، راه ضروري هاد لا كونسونطراسيون راه خاصها تكون عندكم بالمول، يعني هي راه كتكون عندكم غالبا بالمول باغ لتر، ولكن راه ضروري خاصكم تحولوها المول باغ متر كوب. الوغ باش دوزو من المول باغ لتر المول باغ متر كوب راه غادي تضربوا في 10 على بيسونس 3. علاش 10 على بيسونس 3؟ لان باش ندوزو من لتر لمتر كوب راه كنضربوا في 10 على بيسونس موان 3، بيسك هاد اللتر راه عندنا في المقام، يعني غادي تكون هنايا خصنا نضربوا في 10 على بيسونس 3. عاوتاني باش دوزو من لتر، يعني لو فوليوم كيكون عندكم باللتر، باش دوزو المتر كوب راه غادي تضربوا في 10 على بيسونس موان 3. هنا دردوا البال هاد لي زونيتي وانتم كتخدموا بلا كوندكتونس ولا كوندكتيفيتي. او بالنسبه لهاد لا فالور اللي لقينا غادي نحاولوا نردوها بالميلي سيمنس، لان كنشوفوا هنايا غادي نحتاجوها في هاد لا كورب. اذا هنا كنشوفوا هاد لا كوندكتيفيتي بالميلي سيمنس، راه غادي نحولوها لميلي سيمنس، غادي نضربوها في 10 على بيسونس 3 غادي تعطينا 170 ميلي سيمنس في المتر موان 1. de trouver en minute le temps de demi-réaction. او باش نعرفوا دابا لو طون دو دومي رياكسيون، قلنا في لو طون دو دومي رياكسيون راه كتكون لا كوندكتيفيتي هذه هي لا فالور ديالها. الوغ غادي نقلبوا على هاد لا فالور في هاد لاكس هذا، غادي نشوفوا فين جات هاد 170 ونديروا لا بروجيكسيون باش نلقاو لو طون دو دومي رياكسيون. اذا خصنا نعرفوا قبل شاك ديفيزيون لا فالور ديالها. اذا هنا فين كتكون شويه ديال الصعوبه. اذا مثلا هنا عندي 50، باش نعرف كل ديفيزيون شحال لا فالور ديالها غادي نشوف شحال كاين ما بين 0.50 من ديفيزيون ولا ما بين 50 و 100 بحال. اذا مثلا ما بين 0.50 شحال كاين من ديفيزيون غادي نحسبوا، غادي نلقاو 10 وغادي نديرو 50 ديفيزي بار 10 اللي غادي تعطينا 5، يعني شاك ديفيزيون راه فيها 5 ميلي سيمنس باغ متر. نشوفوا عاوتاني هنايا شحال مينوت. اذا باش نعرفوا هنايا لي ديفيزيون لا فالور دو شاك ديفيزيون عطاونا من هنا لهنا 15. اذا غادي نشوفوا شحال بيناتهم من ديفيزيون، غادي نلقاو 30. الوغ غادي نديرو 15 ديفيزي بار 30 غادي تعطينا 0.5، يعني شاك ديفيزيون راه فيها 0.5 مينوت. اذا غادي نقلبوا على 170. اذا هنايا عندنا 160 ولا 150، كل ديفيزيون قلنا فيها 5. اذا هنايا 155 160، اذا 170 غادي تكون هنايا. غادي نديرو لا بروجيكسيون ديالها على هاد لاكس هذا. اذا غادي نلقاو هذا هو لو طون دو دومي رياكسيون. اذا هنا عندي 15 وكاين من هنا لهنا 4 ديفيزيون وكل ديفيزيون فيها 0.5. اذا هي 15 بلس 2 اللي غادي تعطينا 17، وبالتالي le temps de demi-réaction est égal 17 minutes. Alors 3. Déterminer la vitesse volumique de la réaction à la date t est égal 0. Alors بالنسبة la vitesse volumique de la réaction كنعرفوا بأنها هي 1 divisé par le volume de la solution fois la dérivée de x par rapport au temps. إذا هنا في هاد لا كورب ما عندناش حنايا x en fonction du temps، mais عندنا la conductivité. إذا خصنا نلقاو هاد la vitesse volumique en fonction de la conductivité. كنرجعوا لا relation entre x de t et la conductivité. إذا كنعوضوا x de t بهاد l'expression ديالها. إذا غادي تعطينا سي لا ديريفي ديال هاد l'expression كامل par rapport au temps. هنا عندي اون كونستانت، يعني هاد لا ديريفي نقدروا نفرقوها هادي ولا ديريفي ديال هاد لا كونستانت. اذا لا ديريفي ديال اون كونستانت اي ايغال 0 ولا ديريفي ديال واحد لا كونستانت مضروبه في هاد لو فاريابل كيبقى لنا خصنا نخرجوا هاد لا ديريفي من ولا هاد لا كونستانت من لا ديريفي. اذا كنخرجوا هاد لا كونستانت اللي هي موان 6.3 فوا 10 على بيسونس موان 3 كنخرجوها من هاد لا ديريفي، غادي تبقى لنا لا ديريفي ديال لا كوندكتيفيتي بارابور او طون.
بغينا نحسبوا لا فيتيس فولوميك في تي تيغال 0، يعني خاصنا نلقاو هاد لا ديريفي كتمثل لنا هنايا لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا طونجونت. لا كورب في هاد البوين في هاد لانستون هادي عطاونا لا طونجونت. اذا باش نلقاو لو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا طونجونت كنختاروا دو بوين من لا طونجونت عندك، وتختاروا هاد لي دو بوين من لا كورب كتختاروها من لا طونجونت. اذا نختاروا دو بوين. الوغ البوين الاولى اللي ساهله هي هاد 250 اللي في لو طون غادي نلقاو سي 0. اذا هنايا غادي نديرو 250 مي خاصنا نحولوها لسيمنز. اذا باش نحولوها لسيمنز خاصنا نضربو 10 على بويسونس موان 3. بالنسبه لو طون، الوغ لو طون هنايا سي 0. ندوزو البوين الثانيه. مثلا انا هنايا غادي نختار هاد البوين 150 وغادي نشوف شحال لو طون. الوغ غادي نلقى سي 12. هنا سي 150 fois 10 على بويسونس موان 3 لان خاصنا نخدمو بلي زونيتي في لي سيستيم انترناسيونال. الا لو طون راه طلبوا منا اننا نحسبوه بالمينوت. اذا غادي نلقى هنايا سي 12. غادي تحسبوا غادي تلقاو لا فيتيس في هذه الحاله سي 0,525. وبالنسبه لونيتي مول فوا المتر موان 3 فوا المينوت موان 1. اذا هنا ردوا البال لحاجه وحده، فاش تكونوا كتحسبوا لو طون دو دومي رياكسيون راه كتستعملوا لا كورب، فاش تكونوا كتحسبوا لا فيتيس فولوميك راه كتستعملوا هاد لا طونجونت.